الشهادات. تشوفيش راسك انك هكا كتزيدي تدمري راسك سهيل؟ ايوا دمرت، شنو باقي؟ ال saisie والحبس والولاد مدورين عليا. الطلاق هذا؟ الطلاق هذا دمار شامل، ماشي طلاق هذا، ما عمرنا شي وحده وقيلا راه فعلا راكي اغلى طلاق. اغلى طلاق ما شفناش حتى فلوسه. لا، راه اغلى طلاق اللي خلصتي فيه الغالي. خلصت. ماشي اغلى طلاق خصك تاخدي فلوسه. خلصت فيه قرايتي، خلصت فيه طموحي، خلصت فيه مستقبلي، خلصت فيه ولادي، خلصت فيه الثقة. الحبس. الحبس، الثقة اللي وضعتها في الناس المقربين، خلصت فيه كل شيء. صراحة ما بقاش عندي امل انا في الحياه، donc دابا اي حاجة درتها مقبولة من عندي، لانني اصلا خارجه مدمرة من الحبس. كتخبطي في العشوائيه. طبعا. ما عندكش واحد الهدف قدامك دابا سكينه؟ الهدف قدامي هو ندير الفلوس باش نقدر نخلي ولادي عايشين في نفس المستوى. تيقول لك matérialiste، ما عطاهش لي القانون. تيقولوا لك matérialiste. طبعا matérialiste. انا ما يمكنليش من جوج فيليبينيات نمشي دابا نتزقردع ونعاود à zéro ونكرفس معايا اربعة الاولاد. كيفاش جوج فيليبينيات؟ زعما ملي كانوا عندي جوج فيليبينيات، بحال اللي قالها اللعبي، ملي كيفاش كنت عايشه وكيفاش غنولي، c'est معادلة مستحيله. واخا نخدم ماشي غير مهندسه معماريه، نخدم حتى دكتوره، ما غاديش نصور داك الفلوس ديال المستوى المعيشي اللي كانوا فيه، اللي فيه حاليا ولادي. تبارك الله عليك. 3 مليون في الشهر غير ديال المدرسه، منين غنجيبها؟ ما غنمشيش للدعاره، donc راني في السوشيال ميديا، راني كنتقاتل. قلتي غيشوفني الطليق ديالي اولا الناس غيقولوا قدوة سيئه مع ولد الحوات. آه طبعا، انا دابا توصلت بشي ايميلات الصراحه. وبالتالي قلتي انا غنسمح في الحضانة ديال ولادي. لانني كنتوصل بضغوطات من عند الناس اللي مازالين كيتواصلوا معاه ومازالين كيشعلوا العوافي، وهو كان كيصيفط لي ايميلات وعاد بلوكاني، وقالوا لي بانه راه غادي يدير لك عاوتاني اسقاط الحضانة مرة اخرى. فانا عييت بالمحاكم. انا une fois نتوصل بهذيك المفوض القضائي انا غنتنازل عليها، واخا رفضت انني نتنازل عليها، وانت شاهده انني ما قبلتش انني نخرج من الحبس مقابل انني نعطيت اسقاط. كون عطيته تنازل الحضانة كون خرجني، ما ندوزش ديك 3 شهور الحبس، ولكن قلت نصبر على ولادي، غنخرج غنلقى فرص العمل وغنلقى الفلوس ونهزهم ونجيبهم عندي. وانت راه اليومين هذا الدار مازال ما لقيت. يعني انت اليوم مستعدة انك تتقبلي اسقاط الحضانة الى الا مشى دارها بسبب ولد الحوات ولا بسبب post كتبته في فيسبوك ولا شي حاجه، يقول لك انا قدوة سيئه. انا لست بقدوه سيئه. المهم انا حافظه الفرج ديالي وحافظه العرض ديالي وعارفه راسي شنو تنسوى. هذه عامين ما كنمشيش مع الرجال ولا كنمشي ندير تجارة في البشر، يعني غير كنهضر في السوشيال ميديا. ما كنظن انه الا زاد دي باسقاط الحضانة غيزيد يدمرني وغيزيد يحقر عليا والسلام. وانت ديك الساعة غتكوني موافقه؟ ديك الساعة سنكون موافقه، لان ربي كيشوف والعبد كيشوف والناس كيشوف والمجتمع كيشوف بانني راه غير واحد السيدة اللي بغات تفوج وتغني وتسمع موسيقى، 3 شهور ما سمعتش الموسيقى.